السلام عليكم الزول في مرحبا بكم معنا toujours في محلات هذا الثقة. هذا الثقة كما عودتكم كل يوم فيديو جديد، كل يوم حاجة جديدة، حاجة اللي كما يقول لك تستنفعوا بها وتهمكم. قبل ما نبداو في الصالون اللي جبناه لكم اللي سميناه كلاسيك، حاجة ما شاء الله. اليوم راح نقول لكم بارك الله فيهم toujours اللي راهم يتبعوا فينا، بارك الله فيهم toujours اللي راهم يحفزوا فينا و toujours مابونين معنا ومفرحينا. حنا ثاني راح نفرحوكم، نذكركم بالمسابقه، المسابقة اللي راهي على الفيسبوك toujours الصالون ماسا اللي راح يكون غدوه السحب تاعو. راني نذكركم باللي السحب تاعو راح يكون يوم الاثنين. حاب يقول زيدوا شاركوا بالاسم واللقب والولاية. نبداو بال salon classique تاعنا، salon classique اللي راهو six places، حاجة bien finie، حاجة ما شاء الله، حاجة vrai vrai classique، حاجة كيما يقول لك bas، حاب يقول basse basse لتحت جاية لتحت سي العروبي. الصالون هذا اللي مخدوم بال antitache، فيه un accoudoir شباب شباب بزاف، même الظهر تاعو bien fini، داروا لكم un design هنا à carreaux style مقروطه، le antitache في الباولو في الباج. القاعدة تاعو c'est كيما يقول لك ال capitonné واسمو تاعو l'éponge تاعو راهو مخدوم بال D 30. La finition تاعو هي قدامكم كامل بال hêtre، و le cadre داخل بال bois rouge. هذا كيما يقول لك le 3 places تاعو، 2 places تاعو toujours كي 3 places، بصح هو في كيما يقول لك في ال petit في الصغير. هذا الصالون اللي تشوف لي la finition تاعو خدموه ما شاء الله. اللي تشوف ال côté تاعو من هيه même le derrière ماشي يبان لهم. الصالون هذا كلاسيك اللي تيجي كيما قلت لكم نقدروا نخدموه باي لون، ها حاضر pour le moment في الباج ولا في le gris تاعو. ال une place تاعو بعد ما كان الصالون يجي فيه 7 places، هذا الخطرة خدمناه لكم six places. القاعدة تاعو اللي قلنا كيما قلنا لكم vrai مريحه. شو la finition anti-tache بال lingette مادام تمسحيه même من محلات الثقة toujours عندنا la garantie، بيقول garantie تاعنا قطعوا لكم الاولاد علينا، يقطعوا لكم الجيران علينا، اي حاجة يصرى بالصالون اتصلوا بينا، حنا رانا نجو récupérer ونخدموا لكم من عندنا gratuit. خاوتي كيما قلت لكم الصالون هذايا كلاسيك، حاجة ما شاء الله bien fini. السعر تاعو اللي راهو 14 800 بالنقل. حاب يقول اتصل نوصلوه لك للدار وخلص في دارك. واش راح نقول لكم ما عليا غير ما نقول لكم في الاخير بارك الله فيكم اللي راكم toujours تحفزوا فينا، بكم اللي وصلنا للمستوى. العائلة كبيرة، صحة شريبتكم، سلام.